كما كتعرفوا، مباراة المنتخب المغربي، الشوط الاولي والشوط الثاني. كما شفتوا المباراه، انا بغيتكم تعطوني التحليل لهذه المباراة هذه كيفاش دازت. وكاين بزاف ديال الاخوان معنا هنا كيعلقوا، كيقول لك الحكم الحكم. المهم، انا شفت الجولة الاولى دازت زوينه، الجولة الثانية وقعوا فيها بعض الاخطاء ديال المنتخب الوطني المغربي. كاين اخطاء اللي هي فادحة بعدما كنا حنا مسيطرين على المباراه، مسيطرين على المجريات ديال المباراة في الشوط الاولي. بزاف ديال الفرص اللي ضيعناهم. الشوط الثاني ضيعنا فرص، لكن نقصنا في اللعب كما كنا نلعبوا في الاول. بغيتو نتوما تعطوني الراي ديالكم في هذه الجولة الاولى والثانيه، عاد ندخلوا الاشواط الاضافية في هذه المباراة هذه. كما قلت لكم، المغرب هو اللي غادي يدي كاس العرب ان شاء الله. وخا بزاف ديال المنتقدين قال لك المنتخب يعني غيخسر، المنتخب كذا، حنا المنتخب اللي غادي يدي كاس العرب ان شاء الله. نلتقوا بعد المباراة في فيديو اللي غادي يكون مشوق على هذه القناه.